Salam alaikum. Aujourd'hui, on va préparer un dessert بالكراميل. هنحتاجو له بسكوي أي نوع من البسكوي كوكيز أوريو نامبورت كاسونس ديال سنيدة 3 كويير ديال النشا 3 كويير ديال النشا إطرو ديال الحليب 1 كويير ديال الزبدة والفاني. تناخدو واحد اون كاسرول تنحطوها فوق لو فو تنديرو فيها لي الكاسونس ان فيغي دومي ديال السكر ونخليوه يذوب دوسمون بلا ما نحركوه حتى شي حاجه. دونك بور بريباري لو كراميل دونك نخليو السكر ونقصوا عليه العافيه ولو بيان فو دو نخليوه دوسمون كنحركوه غير هكا ولو توشو با بور لو مومون حتى نشوفوه حتى يذوب. دونك نديرو عليه عافيه مهيله. ديالنا هو فوق العافيه درناها مهيله نخليوه حتى يبدا يذوب وعاد نكملوا لي زيتاب. لما تيسخن السكر ديالنا تناخدو واحد الامبول ونديرو فيه 3 المعالق ديال المايزينا تنزيدو عليهم اون راجوت ان بو دو فاني شويه ديال فاني وشويه ان بو دو لي من هذاك 1 لتر اللي كون فا يوتيليزي ابري. دونك 3 كويير دو مايزينا ان بو دو فاني وشويه ديال الحليب اللي كون فا يوتيليزي من هذاك لو لتر ديال دو لي ونحركو مزيان مزيان اون ميلونج بيان كوم يلفو كو هذاك كلشي بيان المايزينا تذوب مزيان ونخليوه اكوتي. نرجعو للسكر ديالنا خليتها اكسبري ما زربتش الفيديو باش تشوفوا. دونك خليته يذوب على المهل دوسمون جي با توشي جي با جو ميلونج كافيك كوم بحال هكا تنحرك غير لا كاسرول ونخليه يذوب دوسمون كوم سا باش ما يوليناش اون ديغي دي كايو يتحجر لينا الكراميل. دونك نخليوه دوسمون ما نقيسوش تيذوب كومبلي عاد نحركوه بلا سباتول دو بوا بديك المعلقه ديال الخشب ما نقيسوهش ني يفو لا سباتول دو بوا المعلقه ديال الخشب باش نقيسوه. من بعد السكر ديالنا بدا تيذوب تنقصو بيان كوم يلفو لو فو واش لا شفتوه راه داب تنهزو لا سباتول نحركو مزيان لي كوتي باش ما يبقاش لاصق لينا بيان كوم يلفو نحركو مزيان. تشوف كراميل ديال السكر ديالنا ولات كراميليزي. خصكم واحد الكاسرول اللي ما تتلصقش اون بوال ولا اون كاسرول كي كول با هكا باش تجيكم الخدمه سهله. ما الا كانت كاسرول تتلصق سي ان بو ديفيسيل. من بعد تنزيدو لا كويير ديالنا ديال الزبده on rajoute la cuillère de beurre on mélange bien نحركو مزيان حتى نميلونجيو بيان كوم يلفو لي زانغريديون لو كراميل مع لو بور كيما باين لكم كوم فو فويي في ليماج. il faut bien incorporer le beurre مع الكراميل خصو bien يتميلونجا.
لاحظتوا راه بدا تيقصح دونك سي ان بو ديفيسيل باسكو تيولي ان بو دور دونك il faut bien travailler notre sauce caramel. ومن دابا غادي نجيبو الحليب notre lait là 1 litre. Au début on rajoute petit à petit نزيدو شويه بشويه دونك نزيدو شويه on mélange. دابا زدنا شويه ديال الحليب on rajoute petit à petit au début. في الاول نزيدو غير شويه بشويه après نزيدو الحليب كامل دونك تنزيدو شويه بشويه وتنحركو ميلونج bien. انا جي في اكسبري دو ليسي هاد ليتاب بيان كوم الفو باش ما باش تبان لكم مزيان ما تجيكمش تبان لكم مزيان كي غادي نديرو باش نخلطوا الحليب ديالنا مع الكراميل. يفو سورتو يفو بيان هادوك لي بوخ تماك فين تيبقى السكر لاصق دونك زدنا شويه بشويه. دابا نزيدو لو ريست ديال الحليب كامل ونبداو نحركو ونخليوه بيان حيت يسخن بيان كوم الفو عاد نحيدوه. ابري ملي زدنا الحليب اون راجوت هذاك لا بريباراسيون اللي درنا بيت هاد المعلقه ديال المايزينا مع الفاني وشويه ديال الحليب نزيدوها على البريباراسيون ديالنا على هاد البريباراسيون هادي. بعد ما زدنا البريباراسيون ديالنا تنخليوها فوق سور لو فو بوندون واحد 10 دقائق بوندون 10 مينوت حتى هذاك لو ليكيد ديالنا ولي ديفيان ايبي ولا يختار يتقال. عاد نحيدوها نخليوها تبرد شويه ونديروها في لي فيغ ديالنا ديال البريزونطاسيون. كما تشوفوها بدات تتقال عاد نحيدوها. ابري نجيبو لي فيغ اللي فين نديرو الديسير ديالنا نديرو البسكوي دابور بروميير ايتاب دونك تقدروا ديروا نيمبورط بسكوي اللي عندكم في الدار فو بوفي لوتيليزي. نديروه بعدا نديرو البسكوي هو الاول دونك انا درت اوريو وشويه ديال التيلو دونك باش اللي بقى ليا. منين درت الكاطو ديال البسكوي ديالي دونك نجيب بريباراسيون ديالي ونكبها في لي فيغ ونخلي شويه ما نعمرهمش كاملين نخلي شويه جو رومبلي با توجور لي سان بو. هاد لا بريباراسيون عطاتني 7 فيغ دونك 5 هاد لي فيغ بلس 2 زوطخ فيغ donc vous pouvez le préparer pour 7 personnes. من عمرنا الكيسان ديالنا غادي نخليهم يبردوا شويه وندخلوهم للفريغو حتى يشدوا بيان كوم يلفو عاد نخرجوهم.
تنعمر هذوك الكيسان بالكراميل. دونك واحد لا مواتشي نديرها بالكراميل ولا مواتشي نديرها بلي فروي سيك. ابخي تقدروا ديروا شوكولا بلون فوندو تسوقوا. انا درت شوكولا هكا مورسو درتو au milieu pour avoir un peu de la couleur, pour casser la couleur de caramel. وهذوك جوج اللي بقاو ندير فيهم شويه ديال لي ريزين، شويه ديال الزبيب. وغادي ندير فيهم شويه ديال الكركاع النوا. ابخي تنهزو داك الكراميل ونديرو هكا ان بو لا ديكون، نحطو غير دي تخي هكا من الفوق، ماشي بزاف ولكن جوست اما الكراميل ولا تقدروا ديروا العسل كوم فو فولي، سوا الكراميل سوا لو ميل. وهذا هو الريزولتا فينال ديال التحليه ديالنا نوتر ديسير كراميل. فريمون تتجي رائعه رائعه رائعه. جيسبر انكم تسيو لا غوسيت، ونقول لكم الى الملتقى لا بروشين فيديو ان شاء الله.